سلام عليكم حبيباتي، ديروا j'aime، ديروا اشتراك، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد من عند اختكم درمولة. وكملوا الفيديو راح تستفادوا بزاف بزاف، وما تنساوش تخلوا لي تعليق اذا عجبكم الفيديو. البسي القش اللي ترتاحي فيه، المهم يكون نظيف وماهوش مقطع. اعتني بروحك، تزيني، تعطري، اضحكي، العبي، ما تقوليش مانيش صغيرة. المراة ديما تبقى فيها روح الطفولة لداخل. اشربي القهوة، كولي شيكولا، طلعي هرمون السعادة، اشبعي رقاد اذا عندك الوقت، عيشي حياتك، اخرجي مع اولادك، حوسي ولا مع المقربين اللي عزاز عندك، نحي على خاطرك، بدلي ديكور تاع دارك، ولو تحركي حاجة من بلاصة قريبه لبلاصتها، بدلي الجو تاع المنزل، اذا فيه حزن رجعية فرح، العبي مع اولادك، تبسمي في وجه الناس كي يهضروا معاك، قصدي مع النساء، حبي حياتك، قراي ولا خدمي، عمري وقت فراغك، ما تخليش ال vide. ال vide يدير اكتئاب، خاصة للإنسان اللي حالته النفسية ماهيش مليحة. المهم حبيباتي الغاليات، هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تدعموني بال like والتعليق إذا عجبكم الفيديو طبعا. ومع السلامة، أختكم درمولة.